بس نبدأ من الأول خالص. أنا عاوز بصي، إحنا أول شغل كان ليكي معانا في الشركة، هل ده بعد كان ما أول شغل؟ اتخرجت بحاجة بسيطة، يعني ده كان اتخرجت. كترشيح من محمد البحيري. ده حقيقي، ده حقيقي. احنا في الاول خالص، يعني انا بعد ما انا اتخرجت 2013 آه. اشتغلت يعني في برنامج كده اخدته، كان تبع اسمه ايديو ايجيبت. ده اسسني از بزنس انجلش في الحته بتاعت البزنس انجلش والسوفت سكيلز، آه. وخصوصا الكاستمر سيرفيس. في ده بعدها رحت اشتغلت في فودافون. يعني خدت فتره كان وقتها الموضوع صعب ان حد يشتغل في شركات زي دي. كنت من الناس اللي اترشحت بعد البرنامج اني اشتغل في فودافون. المفروض البرنامج ده كان بيأهلنا لكده. هو بعدها مهم جدا على فكرة الدراسة اللي بعد الكلية. ده حقيقي. بص انا دايما بقول حاجه، بقول واحنا بنتخرج من الجامعه بنبقى واقفين صف واحد كده. كل حاجه زياده بتاخدها زياده عن دفعتك، فحضرتك بتطلع خطوه لقدام. هنا تبدا تتفرق عن دفعتك، وهنا تبدا تتفتح لك فرص جديده. البرنامج ده غير لي مسار حياتي وعرفني على حاجات تانية انا ما كنتش عارف انها موجوده في الحياه.